صنتوا ليا مزيان هاد الهضرة اللي غنقول لكم، c'est très important. هاد الهضرة موجهة لكم، وعلاش انا كنسجلها فيديو؟ باش دوز عند les autres élèves، حيت le mardi، mercredi، jeudi ما غنكونش. راكم عارفين بان رجال التعليم راهم داخلين في واحد المعركة مصيرية concernant الاضرابات. انا اللي بغيت نوصل لكم، le message اللي بغيت نوصل لكم، ما تهولوش نتوما، ما تبقاوش تسمعوا داك الهضرة ديال التشاؤم، سنة بيضاء، كذا، ضعنا، شيء من هذا القبيل. خصكم تعرفوا بان التلاميذ راه فوق راسنا وعينينا، راه الا كندافعوا باش نحسنوا من المدرسة العمومية، باش نخدموا à l'aise. انا راه قلت في واحد التصريح مؤخرا في داك الوقفة اللي درنا، وقلت لهم هل يعقل فيزياء تقرا 40 في القسم؟ هل يعقل شي داخل في شي واحد la paillasse طويلة؟ هل يعقل؟ حنا في 2023 مازال كنقراو 40 في القسم. ها هو التلميذ مضرور. Bien sûr الاستاذ ما غتكونش عنده القدرة انه يتحكم في القسم، يسكت التلاميذ، يدير التجارب اللي هي خطيرة وخصها concentration، ويوصل المعلومة الى اخره. هذه ابسط حاجة كنهضروا عليها. الا كناضلوا راه كناضلوا من اجل تجويد المدرسة العمومية. بغيناكم تقراو في ظروف احسن من هذه، وباش تقراو نتوما في ظروف احسن من هذه، شكون اللي كيعطيكم المعلومة؟ الاستاذ. خصو يخدم à l'aise، خصو يخدم à l'aise. Déjà حنا تنهضروا الكتيبة راه عائق كبير، عائق كبير. انا عطيتكم غير un exemple parmi بزاف، ما ندخلش معاكم في التفاصيل. انا الرسالة اللي بغيت نقول لكم، ما تبقاوش تصنتوا داك الهضرة الاعلامية الخاويه. نتوما فوق راسنا وعينينا. حكا الفروض جاو الفروض، ولو قرينا un seul paragraphe، فقره وحده، غادي ندير لكم فيها الفرض. راه ما كاين لا سنة بيضاء لا والو. قرينا جوج دروس غادي نديرو فيهم الجهاد ولا نديرو فيهم الموحد المحلي، غير باش تعرفوا راه غادي نراعي التلميذ. راه حنا اصلا هادشي كنديرو على ولد التلميذ. حتى حنا عندنا ولاد. انا قلت لكم انا عندي بنتي كاع في الباكالوريا اللي هي سنة اللي هي مصيرية. صافي تفاهمنا على هذا الامر هذا. يلا تبارك الله عليكم.